الريف مقران من يكمل يجوزو مقران الدراري يحاول ما يخرق العائلين يجوزو مقران يثواياش ثموت مجدودينو يجوزو مقران مارا الريف يجوزو مقران عاود يتمثل مارا مهاجان. المهم نسيتي ما خيط قبل في زماينو نسيتي ان شاء الله ديري خصوص خزانكم. المهم كيكون مشاكل سجن مع بعض التقسيسين ماشا الزو غادي نوعا جنين ووران يعني بوزاتيف ماشي نيجاتيف. اولا نسيتي مزيان مثلا هذيك الفرحه جاي مخوم بارك توقع عنده حاليا كي الحراك اوروبا ذا الحراك الريف يجي اوروبا. نسيتي ان شاء الله هذيك الفنانيه عذرنا وياه. المهم يتمثلنا المهم المهم ما علينا شو تفخشي بزاف تيمسرين مزيان جوج اضام مزيان وفهمت ما علينا. ونسيت مزيان يتمثل عاود نسيت مزيان يتمثل فكرت شي حاجه باش هادشي غنغيري الاعلام مثلا غنغيري الاعلام غنغيري التلفزيون غنشنين مثلا كتازي 60 كوسا كانوا ذاك اوروبا ونشنين رجدودنا غني الوالدين غاتني رحم ربي زكويدو دا مزكارو دوسين ذا اوروبا ماشي سين دنيت نسنينو دوسين شي نيت ولكن يا يمكن سنين من عراق في نفس الوقت غنخشي تمثل كيتهم من الثقافه وغنخشي واخا ديجي الاذاعه التلفزه غنردي مع الرغم باش نتحسب زي الاوائل ويدودي دوسين ذا اوروبا ما بعد رحاب وسنين زيد على 45 46 الاوائل الخمسينات الاواخر الخمسينات من بعد ومي غيوقعين 58 59. المهم ما علينا. وفي نفس الوقت والو نتا راشي داين ميزي ما لغاش الثقافه ما لغاش الاعلام والو 60 سنه كنغدا ها كتسمع على سيدي تبارك الله الامكانيات اذا غاس الامكانيات غاس نفوت دينا عايشين سنه اوروبا كلشي من الجانري فين تبارك الله فهذا قل مليح زعما كاينات ماشي خصها عاود خص شويه الاعلام شويه الناس باش تبرات نسنه هذا في الميت غاس السيوطان هاد السيوطان دابا تيربنوا الميدان غاس ندير اذاعات مثلا هولندا بلجيكا اذاعات داك اسبانيا مثلا مثلا هذا هو هذا تحت برشلونه مثلا كاتالونيا غاس 10 12 اذاعه ذاك ما يجي مثلا بيس باسكوس الجهه نعاود غاس 10 12 اذاعه تبرات نسن دغيا طاول راح ميتوقع شي حاجه ثانيه دغيا طاول. المهم سيتي ما غادي خصوصا خاطركم ونسيتي ان شاء الله نحيا. المهم نسيتي ملي غنغ مسؤوليه ايتمات ضحان ستودات نسان ضحان الحياه نسان تنظيم نسان سمحن الامهات الاباء انسان عنان ديني نسمح نجي طونس جيت نقل ندير بوجيران ديني الامهات هركانت الامراض المزمنه يعني دينا التصديم سرايل باش نشني خصنا ناري ذا كاز شي حاجه فما. وفي نفس الوقت مرض خصنا ديالنا غير جنوان مسموح مزيان مش ناريف جزء لم يتجزأ من الريف. الحاول ما امكن اثبات جاني تكلف نسل الجنات من اوروبا مثلا عامه. الحاول ما امكن الغيا الشعارني ميز الشعارني احمد قال اللجنه من اجل التضامن مع الريف نو شو دي تعجب شي حال شنا زوت للجنات من اجل الدفاع على الريف وليس التضامن مع الريف. نزول الجنات غادي يروخ الشعار بالمستوى مع سوايع انت حاشوم كان تزيت نديت الدولة انت فهمي الشعارني من اجل التضامن مع الريف نو يجا من اجل الدفاع على الريف. التضامن قال شي نجمو نسي ديسكوندينافيا ماشي نزياري ريف خصك ندافع جوا كيس نتضامن والملايين السيتي ما خمس قبله واش محمد نشوف هو شوف شاد عليه بزاف الحدود باش تفرقي بعض القصائد ميا السيتي ان شاء الله تسمى ديك الفا الحنانيه ناحيه الحراك جديد مخلوق هاد الاوائل ومي غنبدا الا نصفرح وراونا 20 ساعه 24 ساعه نكلم الطونس الفرح دموع الحزن دموع الفرح. إذا توقعت المسيرة في نفس الوقت في جميع المدن في أوروبا الأمواج البشرية ما توقع العراقيلة. المهم السيتي ماذا يسامح لنا جميع فهمت. المهم أكون غيش تقسيس أكون تفكر الزاكس وفي نفس الوقت خل الحراك المخ يبدا الحراك المخ الدوك تحبو يثني باش غادي يبدا الحراك. السيتي ما خيط قبل السيتي ما غادي خصوص خل خاطركم إن شاء الله. انا زازي محسن فكري باش السيني غدوك الحبوس يمكن تسريم مليح والله ما توري غدا شي راجع ديك الناس مليح كلشي مليح شكون يحفظ ربي. المهم تاق سيتي مغاخيط قبل في زمارينو انا غير نشكر عداوات نتاع اللي
نغي نشكر على وثيتر اللي آتو متنغ محسن فكري جينا كالحبابين فترونا يوما أنطازي في الطاوين سنويت بدي كسنك ثلاثينك ياك شكعض قيث مزي كينا كي جنرموك تثومتينو نشني نعمر صوت نزري من زيو فينش كذا مازيغ من زيو فينش كذا ريفي نشني نسكت خضان نشين الزيك وانسخي يجويو زنقراني ويدو داريفي يسفوف في دويدو داريفي أذيا زوغ الصغار في النص يطوان كارن زيمرمي يكحوسني حواسن يغانغ ديوسين درباراني شي عريب بوش شي فرانسوش شي ربعة دي مزيغن حاشا دايرين ديما زيغن أماكن وحرضان أماكن وخنوش ضوا الطاس يتسني كزنزني خفنسني رعدون بارا بالدرن ترمي تنسن أي آرين يدو ذا مزيغ أماكن وكفوس أكسينا نغ الفوسفات أكسينا نغ الذهب أكسينا نغ النقاط حسنا نغ ثماط حسن رضر بحورات السرهنا نغ دب الحلزون المينا سور لو موطو المسكر لو موطو المينا سور لو طابلو الحاج علي في السوق والكلب معاه كسينا نغ الفوسفات كسينا نغ الذهب كسينا نغ النقاط حسنا نغ ثماط حسن رضر بحورات السرهنا نغ سواجون التمجا ديال الصهرات مرينا نسوي خصغات النار توينا نغير حبوسات يسفوف في دويدو داريفي يسفوف في دويدو داريفي أدين يا وارنتي تخوفا دين ترلي إظهار تومة نغ عزن ناصر الزبزفي إظهار تومة نغ عزن ناصر الزبزفي ضوا الطاس دي مغناس تمغناسي نغ عزن وذمون الزيري سورة ونصفان لبدس قاعد نيري أربط يوثفي ترحمو قيم غاتا جيجي والقابوت يقيميتو دوم يتشذكا يباري البرلمان يقفيت بوحمرون الدار ساري الأحزاب وكاطول يباركاس نور دور نمد مجي أمر حسب أزرماط أمر حسب فوسي أم صحاب رحيان النفن كذيري أماكن الراميد أماكن العثماني أماكن ومن ذي الجنوم يقام القاضي ما ريت سنت معاون خريف الجن من وانزرين سروني بوجيرن سرون تيمغارين سرون يقازن سروني حذريين سروني والسورة سرون لدي سقمي يسفوف في دويدو داريفي يسفوف في دويدو داريفي هذين يا وارنتيدت خوفا دين ترلي إظهار تومة نغ عزن ناصر الزفزفي ضوا الطاس دي مغناس نغ عزن وذماون نزيري ثابرات النفوض غير فنوس النغني أفغون كي أوروبا صدري فيه دوري فيه كوبنهاغن في أوسلو ستوكهولم فرانكفورت دوزندورف الدين هاغ روتردام أمستردام أنتوربن بروكسيل ليل بيلباو برشلونة سان سباستيان خيرونا تراغونا مدريد باريس ضوا الطاس تندان ومظلاني إذا نغي صفاح النور يدور التيمسي ظاندو يون المولاي محمد سنخر عند عدوس نهز مساجين هاري تايام الزلو يعرشني تسرحني هاري يختك رولا ومزي غاري فيه يسولا سنخبار يثاروان تمجي إناس ناري في مون التويت منزي عارفة ميذورا ساري حويت نزي عارفي وذانينس الدنس ضحاري أيون المولي محمد لبدس قاعد ناري أوار نسنيو عرائي طوط تزيري جمعتي تغليوننكم زيت مواطنة غتكشمير فيا في أعرف واشكم يقبر ياك الطاس زي مرمي تنغي مانا الزوج زمانة تسكنو مانا قرع نتخانق زيت مواطنة تاري مالغوان سوي ماشي هادك قادر وقت نكون من ترجا زي مرمي هاد نار تصغاثنغ أبريد غثنوية أبريد غثنوي أبريد مولاي محمد يتوين غاثر لي أبريد مولاي محمد يتوين غاثر لي أيوزك نويت منو
يمكن تسليمة يقول الله مس نقاروخا واسمها ثاني تلقى اللايف والله مس ما تسليمة دوينش قا نيثينو تصفى ذيغ نشوف ذيغ يسوى تسازيدات دات زوغات تقبص داخل الجيران ما علينا. وسنايا نلقى استفراتير على واثني عريف يزي تحكم غزك سرعة ثانية عجيبة يا فهمت. نهار 20 زي اثنين نهار 20 فبراير نهار 20 فبراير يا نهار مقران مفهوم داكشي حذرين جوا الطاس دي مكان بالدن خضاننسن السمون النضوضان اكسين كيدي وارين نغامن الجان لا غي زرد الجوع لا غي شفان لا غي يثوع جسمي مقران يتصنقل البرنامان يكفاكم ايوز مون الزمان قاس الشي مكسوم من نغز الجيم داك نغي خسان لو كان دا الصغات نغز الجيم كاري في غريم سعان مش حاط نغي نتونا تنغ وعاد روخ نقمصن ومش حاد سبوه لي ندي محضان دير حبوسات نكوم ياك شاد نخسي ثران لو فيما نغذيبو جيران الجدود النغ عدان وخاتك مزاك نغوين تخسم ثاري من غريضان ماشان شنين ثاري السن نار الشميت دكثران نار الشميت الزوخ يدمني ديهوان مات غيركم قنتوشكم أيوذمون الزمان خمين تقيم ذاك نق قل من 59 داك سكواسي قبان مات غيركم قنت السمح خمين تقيم ذاك نق 81 84 87 أيوذمون القمح مش حاص نغيم دي حذريين تجيم قاري في النغد دمي سيح مات غيركم قنرها 5 نحنجاني سكمضم ديال الحسينة مات غيركم قنتوشكم أيورون تمجي أسكور ذا لقيتي ذمني السزم زوج مثنغ فاطمة غزاريو هو مثنغ كريم هو مثنغ الحساني هو مثنغ الريف نوكس هو مثنغ محسن فكري هو مثنغ حافظ الحدادي هو مثنغ عماد العتابي ذو الطاس نيث مثنغ النغني نانكم يتقارب ديف سوني مضران السن ما يدو داري فيخ الزماري غسيجان يكفاكم أيوز مون الزمان نانكم يتقارب استقرا ولا غي حاق أدنا زوخي زرفان أدنا زوخ ثير اللي ثني ظن غيوضان مش حار غنكنسقان دور رميزي زان وزران وثنكسوم وظنان غي خسان نثنين احنا ننقر فضايح يتغير نقاز الشان اخون دير وحش زير حبس دانيال اخون دير وحش زير حبس مش حيضيع ذي حنجان تظهان تخفي تنكوم تنقمي يزرفان ويسقمي ماني عزمي النفان نانكم يتقارب ديف سوني مزران هاد السن ما يدو ذاري فيخ الزماري غاسي يجان يكفاكم تشنين خايشكم سور النياضان باندون غدياري باندونكم غيضان باندونكم لليوطي ان يبريس عفان نسنيشكم من تعني بكنيو ذاك سكوثين يادان امزروينكم دابا كان قاري في النغيفنان نسن واخا مرقينكم نيكس ليبان كنيو دي صفلاو فرنسا دحرتش وماريكان نانكم يتقارب ديف سوني مضران وجمعت راح نظنكم زيد مواطن وجمعت يتغليونكم زيد مواطن غتعقبهم خير غمان كنيو قد مواطن غوغاكم دين بوم كان كنيو ذي مزقولة فحاشة تريم ذي وذان كنيو ذي سحبيون يا كنيو ذي شفان لو في ما نغنسقاط غزي ما نغي مضران جمعت راح نوضنكم زيت مواطن غتعقلهم خير غمان كسيثا كيكم واخا ديش كامل الريف ومني غار الزمان لي ناس نتراخي كوارباطا وشي ناس نيموكان عارين دغاري في سوارا الزون داك سنان التون ثماث نسن مش حار ذي سمسان التون جدد نسن اوار نيرنان رخدور ندي سمغان نرمخزن عفان جمعت راح نوضنكم زيت مواطن غتعقلهم خير غمان كنيو قيت مواطن وغاكم دين بوم كان نزريشكم قايت وعياش نزريشكم دق نزوان نزريشكم قي الحسيمة تازال هوكيدان نزريشكم قي طنجة نزريشكم قي تطوان ضوى الطاس نتندام ناري في النغم قران نزرادي قشلي وينكم يديو سين موزان استقع عمص الشناغوم اي الشنا سنان مش حارو كان تيحونا مش حارزين الجيجان مش حارب الخوارا مش حارك سين ديك سمان جمعت راح نوضنكم زيت مواطن جمعت يدغليونكم زيت مواطن هادوك شمي الزوباوين
كحميتكم تورديني تقمدي غوفاوين غتكوات خاكم تاكرا ولا سواطاس نتمي الجاوين بندون غدياري غادي يشرح الزعوين انمونا من جفوس انسنكا دي غياوين ادنار ثموثنا ثني ذا نغوين زي المروي ثغالوكس ادنار 21 اخر سمولي موحد اخسوق عن تريوريوين اطفح من حنجان اطفح التمغارين اتسريوري وجمثنا اتكس دي غوفاوين حما نفوزي رغبن ريموت فكيرين حما فاح ميريفين اضاغم تثاوين عاش عليه ثم ناس تعاودوا تسري ما واقيلا قلت ورا كومنتاريو دل مليح كنت تسرانا يد الدراري تسرانا يد مليح شكون يحفظ ربي العالمين كنجيو في غتبرا تلقى كيكون ديال ماشي كلاستيما يا وميرا غنغ الوالدين يا حماد دير نتمنى نزوا وتكذب شي دير عاد غنغني الكواب وحنا الزوان زغاني نرقي مع الدان واشي ثمثنا العائلات النغينات ما علينا ولكن متصل من اجل الريف حتى المهم شي بزاف باش يدير الخطا يعني باش تطمنوا بوهنيه. المهم اشتن قناة اجل خما ثماثين ثاني تين تقسيس زي البدايات ميزيف ديال الاوائل التسعينات اجل خمية ثماثين اجل خمية ثماثين يا تلويست مخصصن يا مرعوين صماد يا موزرين غوارن وسير تعاود الوساء زي ثواث الميدن خوما خنداري خوارن ادغنج خرب حارنن دي دوران معزن سامحاش بالسكسير سامحاش بالسكسير ثماثينو مسكينو ذاني مسكن ما يوسع سنتحار سمحت انو شويارن الطاستو غنفقد ما ذرفاين ما مليون ما تناين يروح نويضها نقض عندي يا سنسن الجيش مقاري في تابو جيش جاري في السنوة مزيون سوي زندغان سوي الشار نقسن ما فريون بالعنقم في وراس خصين شو معدينم الجين شبقي ثجس تروث خطر وينم هما غام يا زرحار هتقلع ياسينم ماشي شم طماثنا ريف يتسينو ماشي شم طماثنا ريف يتسينو عادة تعقبن والسنينم نشاب عدا والله مش متوغ يا سريت وراون وخاقا إذا جيب البا وخاقا جيب باري وخاقا جيب بروكسل وخاقا جيب أمستردام رقرن طريق دكفوسينو أوارن رداخم ميزي الشميك جان طماثينو يا تسينو خاملو غين طاون وخامي غير فريون قاش من غنشنينم هما معجب الحال يا ذا ثبت شمراتو ميتوكس وفار شميتي سنت حباب دي جي صورة تشار راه نشني دي ثمامي دي ترا غنزكوزار سامحا غيا تسكوات سامحا غيا تسكوات هاد الناس فغاجن هذاين الخزار سامح ماي قال عاش قاصرين نمرد نشينا تنزار قاش مدوتش ما تنقع ذروخا ممزوار راد نشي داي ثمان مع ذروخا ميجنهار ريماطين ما خسنازو امزروين ما تنغار انكمر خبري ذنغ البحار تبحار انكاس ميزين جا سو حذري ذو السار غادي يفاحوم كسادو خدام ذو فجاح ذو بحري غادي يفاحوم حضار وياك عاد نقرب الوسان ان شاء الله ذا الصوت ما تظهر انا وبرد نشني سيرين نغدا زرار هذا ندنا زوثير اللي وخطفو زر بحار واخا يجر راك واخا يجر عذو عاد عقب غاري فينو هذي عيشة قامو جديد خصيش توزرو هذيني غاريف طماطينو نشديني موت الوالدين نود جدودينو نش واخا جاك شي عريف واخا جاك شي عريف والله ما سورينو شعما سجتو غياريف واخا سيبنا يدي سيوانو قيمة النجخاك الصور خاك يا ريف شكل وحبرينو عريف ديج نطماط رادي جواسي زمار وني وذا يومين هذي راح هذي السقسا غاسبانيو نيقين العاد روخي تفكار إن سيما عرفتو غحسب خينو روخي فغيد مانيا يمغار أي ما خنشي وطني دورار أي ما خنشي بجيني بريدني بلان نضار أي ما خنشي غاسني شقن بحار يا ريت إذا عبد كريم الجدود النغ وديك سيرا كفوس ورا قضار عريف رادي جواسي زمان وخرطا جدود النغم ساكني قرادي والدار جو غمو يوسنان دورا زاغن بالنعمان بلاد معفان ماشا رافا جدود النغم توارث خي دوران يترا غدا تسكوات يلا هنويار اي ثبابين متصنوا غار مي غتخزاد افاقي تسنيو تشما كيرو خطي وعار من زياد طاس تشاوين تلقيح مريقين قدماط محانت احارس والضان تقباني رقانت ثم يتسكوات مخر مسيد مار ميستنغيث رعدو يستخسيت ثنيت سكوات مو غادي نساو جنة
ما يتقرد هنا نثقوات فينا تسكوات ضوج محنون ويار الزين إذا ميوشا ربي جيتي نهار نقار مالك ذا بن وسان هادي عقبو مزوار هادي يوري في هادي ومزيغا أمن يكمل سيري نسلا زيرار أنسيري من بالكوز أنغني جانيرار خماط النخنوان بالنعمان أنتقاد شكون شكرا. يمكن صافي يمكن الداخلي هذا نمشي شتناني سيتي مخا تفين تقبل مخافيوها سيتي مخا ديري خصوصا خاضنكم والطلب والمسامحة شينا مريا خذقتك شين نتوما تنغم يجي فيسبوك 4 قرنت الانسان وها ماشي الملائكه ولكن سامح ما يمارشين هاميا شي جنستيه غاس دوكارينون فيسبوك ميا سيتي مغزاكم السماحات السيتي نعقبت غا الميدان الشارع مخرج الحراك خمس قالوا سيتي مغنمون ميزيتا الفرصه غانا ميزمرون الدنيا ثقويه ويا ولاديش نجلس ما كاين غيباد كلشي سواء واخا ظروفا ويانا احمد انا اختوارا كلشي نفاق كلشي ما يجبد والسين شي ثمن المهم تواري غينا مشغليه هذه القضاء يمكن كون انا واش القصيده انا خزاتني واش مسنا خزاتني ما خصكم دانو واش كون دانو واش القصيده. المهم سيتي ان شاء الله معكم مخرج منير سيتي يا ادنار تسجيل يعني البدايه الحراك نفوض كلشي الشارع ميزي ايثنا تنضح نستو ذات نسنعيب وعار ياك نوش القسم يعني عيب وعار المهم تزمنا مقصد ديال الانسان يري مقتصد بايديولوجياتنا كي توجه يري مقتصد يري ذا زرمان نغ ذا فوسي نغ لا منتمي يري مقتصد ماشي الانسان وهذا غير الانسان اما التوجه هنا كاين مقتصد اصاحبي. المهم بلا نتحقق يوميا نعم هذيك الترسي والنغني قال النضال تقعد واش حتى تغاد كيفاس ني غتغاد يمكن على الاقل مناضل قال بعد شويه تكسر في الحرب عاد نيتمثلوا تلقى اول طريقه كنشغري حسن الزكرات غريض كيفاس يوم حنو غريض كيفاس يعني لو تفتخت الاستعمار نيشي صغار يصغرك ستعرف القوزن ساليتين دا فرنسي سيميتروثن يكسا كيرسينك الحقيقي يكسا كيرسينك مزيغ فيك ممنوع عاد تسير كينات وغاتجي كينات اسمو يا ذانك زيد بالحلزون من بعد مغبط الاحرار مشرق الانوار من بعد وش ديها وشينا كتجوز كيزيات نتي حرزم اقش الجامعه اقش كينات الا من رحم واكوش اكثر يقفون الناس يقفون دي وزاره الداخليه الانانيه لا قنشي بالجميله لا قنشي كيغري مين تغري ذا يجا شكون غري شي صغانش نجي تغريد تغريد ديال سينيك ايوا الحقيقه. المهم ما علينا يمكن واقيلا الدغوه ميزو حرا وزو واش القيمه كيكون مليحه 100 باش متلقاش شي خطا 100 مازال عاد وتحكيم شي خينا وفي نفس الوقت توري غير تجربه مليح قوا دينا وسنين. المهم اش نبقى ناس سينو ثم هاد سينو ثم غادي نمشي للقشله حسن بحر النم حسن بالرضا قرعن الجار النم ذمين يجان دازيزا ارين شندرعو الشيبا غريون دي تغليون دي عيجيون يجيو سنزي كورثي مراه صاجانا مصوينا بالعن خمسي وراه سبيطارات والو كلشي ما يتمتع الخدمة وهذا يمشى يعيش كلشي يغرى من ننسي والخثير اللي زرفان وغنغشى قانا نستخدم مجاش ونصودا هاد السين وثمّثنا يا تسريت نتمورا يا الزين نتسراتين وشنشن نبرا ورا وصادي تخي مزيون خوا مزيون يدغليون وصادي خوا مزيون وتخيس التمرا يا تسريت تزكواث يا ذا ثلاث نخرا مش حار دي من ضحشة ثمّثينو مش حار دي النيرا نحوز شرنم نحوز رادي ذورا عاد الدور صغار يتسكواث هاكا الزمان نزيرا هاكا ثير اللي تنم ديك فوس النغي ثورا. المهم يسمح انو يجوي يصدم قران سامح ماي اتورى النغني ان شاء الله سيتي ان شاء الله تيري مليح سيتي ان شاء الله. المهم هذا يسامح بزاف قبل تخافي على حسب المستوى ينو ما يجي. المهم شكون محفظه بلي صافي هاد السقسي زابغاز تقول لي عطيه الله ما فينتك الله يفصح بالسنه فينا يا اكيد فالي شكرا بزاف تمني غتيري مليح ان شاء الله وخاصه ناس نشوف بالصفه العائلات المختطفين
الفنان اشكون يحفظ ربي ونقال لك. المهم اشكون يحفظ ربي العالمين. المهم كتاب رتيني يمكن طوّد وتعجب شي السيور بزاف باش وديت كرامتي. شكون دين السلام عليكم دوار النوني.